علاقة المجتمع والدولة مع النساء والطبيعة هي علاقة استغلال تعتمد على ترويض وتهذيب النساء والطبيعة والتحكم فيهم عشان المنفعة البشرية. طبعاً السبب الحقيقي هو إنه النظام الاقتصادي بهالحالة بده يطلع مصاري على حسابنا. من هون تنطلق أفكار النسوية البيئية، ومن هون رح نبلش نكتشف طبيعة هاي العلاقة الاستغلالية عن البيئة، النساء، الموارد، التاريخ وطبعاً الرأسمالية. بتأثر علاقتنا مع الأرض والطبيعة وبتتأثر بالأنظمة الاقتصادية اللي عايشين تحتها. فلما البشرية كانت عم تنتقل من التصيد وتجميع الثمار للزراعة والاستقرار، صرنا ننظر للأرض على إنها شي فينا نملكه. إذا فيني أشتغل وأزرع بالأرض وما ضروري أضل أدور على أكل، فيني وبحق اللي تصير هاي الأرض أرضي. ولما بعدين صار في إقطاعي عنده أرض بشغل عليها فلاحين، كمان تغيرت العلاقة مع الطبيعة والأرض. فبالنسبة للإقطاعي هالأرض مكان بيجي منه أكله مثل السحر، أما بالنسبة للفلاح هاي الأرض هي اللي بيشتغل عليها وبيتعب عليها ليطلع أكله، بس ما بيقدر يملكها. ولما صارت التجارة تزدهر وصار الاقتصاد مركز على المصاري اللي بتطلع من هالمهنة، صارت الناس تروح من القرى للمدن ليشتغلوا بالتجارة بدل الزراعة، فخفت علاقتهم مع القرى والضياع يلي اجوا منها. ومن بعدها لما صار في ثورة صناعية ببريطانيا امتدت لأنحاء مختلفة من العالم، قلصت علاقة الناس مع الأرض زيادة. صارت زراعة الأراضي بأغلب العالم هي زراعة مش للاكتفاء الذاتي أو المنفعة العامة، بل زراعة من أجل البيع والربح. والعلاقة مع الطبيعة بشكل عام مش علاقة مبنية على الحاجة والعطاء، بل صارت مبنية على قديش فينا نقطع غابات ونعمر محلها بنايات، قديش فينا نستخرج موارد مثل البترول والألماس والغاز وغيرهم لناخد طاقة نشغل مصانعنا ونصنع سلع نبيعها ونراكم ثروات. الرأسمالية اللي بتكبر كل ما أنتجنا صناعات أكتر، كل ما استهلك الناس سلع أكتر، هي نظام حول علاقتنا مع الأرض والطبيعة لعلاقة استنزاف. تاريخياً هالأراضي وهالطبيعة تحكمت فيها الإمبراطوريات والأنظمة والبلاد يلي احتلت العالم الجنوبي، فسرقت موارده وشغلت ناسه بأدنى الأجور أو استعبدتهم، وإلا ما كانت الأغنى. هذا ملخص مختصر جدا، وأكيد تنوع شكل هاي التغيرات بالعلاقة مع الطبيعة والمراحل يلي مرت فيها المجتمعات واقتصادهم حسب المناطق يلي عم نحكي عنها والفترة الزمنية. لكن السرقة والاستنزاف والاستغلال هي أساس النظام الرأسمالي. لما نشوف تغير وضع النساء مع التغيرات الاقتصادية، منشوف وضع شبيه بالأرض والبيئة. فمع بدايات تملك الأراضي منشوف بدايات الاهتمام بتوريث هاي الأراضي، يعني بلشنا نهتم بأنه الرجال يلي بيملكوا الأراضي ورثوها لأولادهم، وبالتالي صرنا نهتم أكتر بعذرية النساء وحياتهم الجنسية وعدد شركائهم لنضمن أنهم عم يجيبوا أولاد من رجال واحد. ولنضمن هذا الشيء أكيد منقيدهم أكتر، منحصرهم بمساحات خاصة منفصلة عن باقي المجتمع. فالخوف من توريث الرجل لأبناء مش من نسله أسس لأهمية التحكم بهدول النساء. فمش صدفة أنه قوانين الوراثة تاريخياً كانت تقصي النساء. شغل النساء المجاني من إنجاب ورعاية وتنظيف وجنس تم امتلاكه واستنزافه أكتر وأكتر مع الأشكال المختلفة للزواج، تماماً مثل ما صار بالطبيعة والأراضي يلي صار ينظر إلها كمباحة للامتلاك والاستخدام الخاص. استخدم كارل ماركس مصطلح المراكمة البدائية أي primitive accumulation ليوصف العملية اللي بتعتمد على ترسيم وسرقة ونهب أراضي وموارد من الناس والمجتمع وجعلها ملكية خاصة لنعمل أرباح. هاد بالضبط يلي صار مع بدايات الرأسمالية ولاحقاً خلال الاستعمار من خلال سرقة الموارد والأراضي. فأجت النسوية الماركسية سيلفيا فيدريتشي وغيرها من المفكرات واستخدموا هذا المصطلح ليشمل كمان العملية التالية: لما ناخد قدرات النساء الإنجابية وشغلهم الرعائي وجنسانياتهم ونعلن إنهم ملك لرجال العائلة وقوانين الدولة ونطلع مصاري. من هذا المنظور للتاريخ يلي بيشوف أحقية باستغلال وامتلاك الطبيعة والنساء كشيء ضروري للنمو الاقتصادي والأحقية بامتلاكهم واستخدامهم كما شئنا،
انولدت النسوية البيئية. نسويات البيئيات بيقولوا إنه لما نتقبل فكرة إنه نستخدم وبل بحق لنا نروض الطبيعة ونروج إنسانية النساء وقوتهم الإنجابية عشان المنفعة العامة والمصاري، فنحن عم نطبع حرب تاريخية من الاستغلال علينا. كل من الأبوية والرأسمالية وبتقاطعهم هن أنظمة بتشجع سيطرة القوي على الضعيف، وبهالحالة سيطرة الإنسان يلي منتباهى فيها على الطبيعة من أرض وموارد وحيوانات، سيطرة الرجال على النساء الأضعف منهم اجتماعياً ومادياً. فمنجرد الاثنين من حقهم بالحياة، منجرد مجتمعاتنا من فرصة تناغم بيننا وبين بيئتنا المحيطة، تناغم بين المجتمع ونسائه. مثل ما الشعور بالأحقية للتحكم بالنساء بيغفر للتعنيف والتحرش وجرائم الشرف، الشعور بالأحقية تجاه الطبيعة بيغفر للشركات والحكومات إنها تستنزف وتدمر وتلوث البيئة. إن كنا عم نخصخص بحر لنعمر منتجع سياحي، أو عم ندمر التنوع البيئي على شط لنبني جزيرة اصطناعية، أو عم نحرق حقل زيتون عشان نبني مستوطنة، أو عم نمد أنابيب بترول من حد أرض قبيلة ونلوث أرضها ومياها، وكله طبعاً بمساعدة القانون. بالحلقات الجاي رح ننظر لتحليل نسويات البيئيات عن الدين البيئي والتغير المناخي والمقترحات النسوية المطروحة. شكراً لمشاهدتكم للحلقة. فيكن تعملوا لايك وسبسكرايب وتحطوا لي تعليق إذا عندكم أي أسئلة. ما تنسوا إذا بتحبوا تدعموا مادياً فيكن تشتركوا بباتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.